اليوم اشبع كم حمام من جويسم الصايود الاكشر. الحمامة لطق هلا، خلي بس ريشات. اي هاي حمامه هاي. يا الله يا الله يا الله، طلع الغدا ان شاء الله طلع. اخ ابويا زري، اخ زري، اخ زري ابويا، اخ زري، اخ زري ابويا، اخ زري، اخ زري، اخ زري. يمكن هذا جويسم طقاله واحد. لا واحد، انا اخوك. عرفت جويسم. ها. عرفت جويسم يطق. شيل شيل، حق لابوي. تعال يا الخبل، تعال يا الخبل، تشيل، تعال دهرني. يا ابويا يمكن طقيت لي ببغاء الحمامة ما تحكي يا ناس، انا يا طقيتها. مروا علي الحلوين وعذبوني. شبيك تمشي وتعثر؟ شبيك لقيت لك مرة؟ يا ابويا لقيت لي مرة. طب بابا بالديوانيه وانا جاية. ديوانيه يا ناصريه، حمايد بن عم الكتل. كتل؟ اي الكتل. طب مرض هو هذا، عالي عالي على عشيره تريح بالك، اكيد من وراء الطيور موش؟ لا ابوي، عوف الحلاقة وعوف الموس، قوم الكتل موت، اقول لك الكتل كتل موت. انا اخوك، انا اخوك، اي والله انا اخوك. شلون ولك؟ يكتلون حميد، يكتلون حميد، هذا اللي معيش له سلف، اللي معيش له سلف يكتلونه ينحلف بشاربه، وحميد ينكتل. منو كتلة هو؟ بيت زويد اقول لك، كتلوه طقوه كتلوه. بيت زويد؟ بيت زويد اقول لك. حضر روحك. وين؟ اجاك الفصل. يا ابوي خلينا نروح البس الغاط والرباط. لا لا لا، علينا انت من طين البندقية، ودوا بجواد خلي يقاومهم ويجونا. يلا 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 ابني. سيد سيد. خير يا ستار يا رب. شلونك سيد؟ هلا حياهم الله. شلون صحتك؟ حياهم الله. شلونكم؟ خير يا ستار، لحيتك شو بياض اليوم. لا والله سيد، هذا حميد انكتل من حلال اليوم، انكتل. اذا حلال ليش ضايج؟ سيد حميد المطيرشي، حميد انكتل، كتل مات اقول لك، مات. مع الاسف. شلون مات؟ طقوه بالقاع ومات. جاسم ثانيين جيبوا تشادر، خلي يجي يفصلونا. هلا بيهم. هلا بيهم شنو؟ شنو انت تبيع زلابيه؟ حميد عزيز ومو مال نخسر شادر واكل، نروح عليهم، احنا هم نتغدى وهم جايبين فصلنا وجايين. ابويا نروح نعزمهم، نجيب لهم نساتل وعصير رنا. خدنا نجيب عازمهم علينا عشان حبوبتك جايبين. سمعت كسريه يمكن واحد انكتل. لا ذبانه حطت على هذا وكتلتها. مشينا يا اخوي مشي. كله من وراك، هذا سابع واحد الطقه ملتهي بالحمام. كسريتك صفعتك ماكو على الفيس. عمي يا صفعتك جبتوا لي الانترنت، اللي يقعد بالقهوة واحد يسلم عليه ما يدري، اللي يقعد بالديوان ما يدرون بيه. عوف الصفحة. دخلنا من الكور هذا قال مهكرك. اقول لك ابويا خاف ما يجونا اليوم. ابويا وين ما يجونا؟ ما يجونا عازمهم بصاج الريف انا لو بمول المنصور يجون. ابويا يمكنهم يجون هذول. هلا بيهم، هلا بس بويا قل لهم لا يدبجون، ما بي حيل انا رجلي منتهي مريض. ابويا خايف على العقاده، التشبيك خلهم يدبجون. خايف على العقاده زلمة مريض. خايف على العقاده. امشي يلا امشي تلقاهم. انه بخوش من جابوا الفصل هنا عندي على مود ما يخسرون لا غدا ولا عشاء ولا شادر. خوش طريقه هاي لاقينها. ملسان حبيبي تريح بالك، ملسان ما ينغلبون. اللي بده يتحدى هي الحارة من هدى. يا ولد شو اقولين؟ تقولون وياي زين؟ زين. اسيا سيل مو احسن؟ تمشي يا سيد هسه وقت التحشيش. يلا امشي. هلا بيهم هلا بيهم. بن زلمة. ايه. وبن زلمة. زلمة وبن زلمة. اقول لك هذا شماله زلمة وابن زلمة وابن زلمة، ما عندهم نسوان. ايه. يمشي على القاع يساويها، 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 يمشي على القاع. يلا عم تفضلوا. يلا استريحوا. شميتكم شفا؟ لا هذا حميد سيد، هذا حميد. استريح سيد، استريح استريح استريح. السلام عليكم. السلام عليكم. استريح استريح استريح. هلا بيهم هلا بيهم. حياهم الله حياهم الله. هلا بيهم. حياهم الله ومرحبا، مساكم الله بالخير. الله بالخير والعافية. استريح عم استريح، بس تسوي طلايب. هلال قوم هناك خلي رجب يجي يمي. اي صار. احنا نعتذر شيخ على شيخ زويد، هو مبين مريض وصارت ترابه. يا اخويا تعتذر، الحج بير ابو. وانتم متوسون وسويتوها ترابه تقول تلعبون كره شاطئي. يلا المهم الحمد لله على معذورين السلامة. معذورين معذورين. يلا الحمد لله يلا. معذورين ما يخالف، معذورين الحمد معذورين. لله على السلامة. ابويا ما صار شيء. بويه والله عندهم نسوان صاكه، اذا خذينا اربع نسوان من عندهم اسوي عرس بمال منصور. اسكت اسكت. ليش طقيته؟ وجهك كأنه مشط. شنو مشط مال عجايز شنو؟ يا اخوي ذبانه حاطه على رقبته. هاي ذبانه طقتني، كانوا عقرب شلون طقني بنعال. الزقك بنعال يلا انثبر. ده على كيفك. عمي يا شيخ زويد احنا ما نريد نجر ونعر، ابننا حميد خوش زلمة ومات على قاعة غدور. عمي هو ميت، هو ايش طاقة؟ طاقة قناص، هي طقته صشمه مال كسريه، ايش طاقة قناص؟ احترموا نفسكم واحنا ابننا معيش عوائل وكل عائلة بيها 7 فروخ. 7 فروخ، انه 7 زواج اللي راد لهم داراوي راد لهم تعب، ده قعدوا يا قبيلة تريح بالك، وانت ب5 عوائل هفاته، ما عندكم صدق. على كيفك دعدوعه، احنا مكان حميد ناخذ 5 نتايا اليوم من عندكم. ده على كيفك، هسه اخذنا من كم حميد صمت، تردون تاخذون من عندنا 4 مكانة تخردونه مثلا شني؟ قابل هو مثل حج ثابت المال الله، على كيفكم عم على كيفكم. عمي سيد ابو جواد رحمه والديك، سولف لنا هسه اللي جيتوا بيه شنو الفصل شنو وش يردون؟ يا حج زويد مريض انا تعبان، سولف حج زويد. يردون منك 4 نثاية اطوهن هسه ناخذن ويانا. 4 نثاية؟ اي فك الموضوع. مهلسات لو بكلاشن؟ بكلاشن مهلسات طول الناس رضون ب4 نثاية وخروح. بما ان الميت لكم مطيرشي راح نجيب لكم 4 نثاية بس بشرط تدارونهن. قوم بالطلايب جويسم، قوم جيبهن تدارونهن مثل ما قلت لكم. صار محفوظ نداريهن بس يبون النسوان تاخرنا. متفقين؟ متفقين. هاي هي. يلا ابويا يلا وين هي؟ اعزاز تحيات محمرة. افا تقبل بويا ولدك يزورون زواجن؟ سيد ما الله يستر، هذا سيدكم ايش بيه؟ سيد هذا صيني علق. سويتونا مطيرتشية، قوموا قوموا يلا يلا يلا. Prepárate.